لحظة خليكم دقيقة. لو سمحتوا بهدوء الله يرضى عليكم. احنا بهدوء بس خليكوا هون خليكوا هون. بس كثير سعيدة بهذه المشاعر، بس بنفس الوقت بعرف انه هي يعني هاي الصفقة صارت بعد دم شهداء اللي نزلوا، وهذا الشيء كثير مأثر فينا وكثير مضايقنا. وبنسأل الله الفرج القريب للجميع، بس اعذروني عن جد مش قادرة احكي بالمرة. ثواني شوفي موضوع العزل بحاله شيء كثير كبير عن جد، يعني خاصة انه بعدوني عن البنات القسم وخلوني مغيبة تماما عن القسم وما بعرف اي شيء عن البنات، هذا الشيء كثير بيأثر فينا كأسيرات فلسطينيات امنيات طبعا. صار اختلف كثير التعامل، مرتين. الشعور لا يوصف، حسيت قلبي بده يوقف لما قالوا لي انها ما راح باب البيت عندنا، طلعت ركض ما بقى كيف طلعت الدرج، عن جد حسيت دقات قلبي راح توقف. إلها سنين غايبة عن البيت وانت هلا شايفتيها قدامك هون على الكنباي قاعدة، كيف شعورك بانها رجعت على البيت بعد سنوات طويلة؟ اول شيء رجعت الفرحة برجعة مرح، ورجعت الفرح ورجعت البسمة لبيتنا برجعة مرح، واخيرا التمينا كلنا كعائلة مع بعض انه مرح معنا.